طبعا مثل ما تشوفون، هذا الحلو اشقراني وشعره طويل. طبعا شعره، طبعا راح نقص له اياه، نسوي له قصة حلوة ولادي. بعد ماكو هذا الشعر الطويل مال بنات، بعد راح يصير ولد، مو؟ سوي هيك، سوي هيك. هسه ايش راح نسوي؟ راح نقص شعرك عادي؟ هذا راح نقص شعره بس ما يمشي. يلا، بس عيد عيد عيد، بعد واحد. والله بديه اللي يقص هذا الشعر، يعني هم مصرين، امه مصرة تقص الشعر كليته. يعني هو ولد، لازم ينقص، بس يعني صراحة صدق ما يهدي. صلوات على محمد. يلا، عيني باردة عليك حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما يهلي. طاح الشعر. والله انا وجعني قلبي، مو بس انتم وجعكم قلبكم. طبعا شريف، اريد تكتبوا لي بالتعليقات خير مو شر، مو تسبون بيه، ترى هو ولد، لازم يقص له شعره. ورا فرا هيك من هيك. وا وا وا، صار تك وتك. ورنا على ذيك الجهة يشوفون شعره. يلا با. اي هاي. باع القص، قصيناه، وهذا بقى هذا باعوا. لا حد يقول هاي باروكه، ترى مو باروكه والله. باع، اقطع، باوع. يلا نسوي بسم الله. يلا، يا راح نقص ولادي، ترى هذا راح نسوي مال ولد. والله قلبي قام يوجعني، يعني حيل قام يوجعني. طيب، ما شاء الله، انت اخوه، انت يا صف الرابع، انت على الاقل كم فيك كلهم بالرابع اني، وانت بالثاني. سويت سويت بالثاني. حبيبي، هذا يشبهكم بيا ممثل. هسه هاي الحركة يا ممثل، اكو ممثل اجنبي. هسه صارت هيك، باعوا، بس هذا ما راح يبقى هيك، راح نقص اياه. يلا يلا، اوبا، هسه راح نبلش نقص شعرك. جيب الوزرة. هاي شو طلع؟ النقرة مالك حلو، شعرك نقرة حلو، طلع يجنن. ها، حبيته؟ طبعا هسه احنا خلصنا القص مالته مثل امه ما رادتها، رادتها نفس القصة هاي وحسب طلبها. ومثل ما تشوفوا، طبعا هاي الفنانين يسوون هيك قصات. طبعا هو تقريبا هاي القصة مال الاجانب، هي هسه direct موديلها. وهذا شعره السرح راح وسوي لنا نقرو. شو تقول؟ حبيت القصة؟ وهذا الشعر. bye bye، قول لهم bye bye. سوي okay، قرب على عيونه، قرب. اضحك اضحك، طلع سنونك حلوة.